مشكلة كاميرا، إذا ما كان يديك سلف فجأة طفى ويطلع صوت. تجيك شوفوا يديك سلف، ما في سلف. الحل بسيط، هو أنا دورت بالنت لقيت له يعني وفيوز يكون هنا الفيوز. هذا الفيوز الأزرق تبدله الحين راح تشتغل إن شاء الله. اشتغلت كلها من الفيوز. وديته جراج يقول لك طرمبة بنزين يمكن، ولا السلف محترق، وكله فيوز واحد. فتشيك على الفيوز قبل لا توديها التصليح. أنا قعدت أسبوع يمكن أدور على هذه المشكلة، لين لقيتها. حبيت أفيدكم، لا تنسونا من لايك